بعد الحرب العالمية الثانية وسقوط القنابل النووية على اليابان، خرجت اليابان من الحرب متدمرة تماما، وكان عندها نقص شديد في الغذاء. وهنا جت فكرة ان هم يعملوا اكل سريع التحضير ويكون رخيص ويكون فيه سعرات حرارية عالية عشان خاطر يسد جوعهم ويديهم طاقة خلال اليوم. ومن هنا جت فكرة النودلز سريعة التحضير او المعروفة باسم الاندومي، واللي اكتشفها موموفوكا اندو مؤسس شركة نيتشن للمنتجات الغذائية، واللي كانت فكرتها ببساطة ان هي عبارة عن شعرية عادية مضاف اليها بعض الاطعمة والتوابل، ثم يتم تحميرها في الزيت وخلاص على كده. والتحمير في الزيت ده بيخليها جافة، وده بيسمح لها ان احنا ممكن نحفظها مدة طويلة بتصل ل6 شهور من غير اي مواد حافظة ولا نحطها في مبردات، وبمجرد ما نحط عليها المية السخنة بترجع للشكل الاولي وبناكلها على طول. وسنة 1969 انتقلت الفكرة إلى إندونيسيا، واللي هناك اتسمت باسم الإندومي. إندو اختصارا لإندونيسيا، ومي يعني الشعرية. ثم بعد ذلك انتقلت الفكرة إلى أفريقيا وبالتحديد في نيجيريا، ومنها إلى باقي الدول. ومع الانتشار الكبير ده كان طبيعي إن احنا لازم نحفظها لمدة أطول، وكمان لازم نضيف لها بعض النكهات وبعض الأطعمة عشان خاطر يتم جذب عملاء تانية أكتر. وهنا بدأت تظهر المشاكل، وعشان نحفظها مدة أطول يبقى لازم نستخدم الصوديوم. ولو احنا أكلنا من الإندومي دي كمية كبيرة يبقى احنا كده أخدنا كمية كبيرة من الصوديوم، واللي ليه آثار جانبية على الجسم زي ارتفاع ضغط الدم والسكتة الدماغية وأمراض القلب. وطبعا عشان خاطر نضيف مزيد من النكهات يبقى لازم نستخدم مادة ال MSG أو المعروفة باسم الملح الصيني، واللي طبعا لو أخدنا كميات كبيرة منه في اليوم هيسبب لنا أمراض زي مثلا ضعف في الذاكرة أو الحساسية أو سبحان الله من أكلة معمولة لأفقر ناس على الأرض في وقتها لأكلة شعبية بتتاكل في كل دول العالم وكل الأعمار حتى مع انعدام قيمتها الغذائية. وبس كده، كان معكم دكتور محمد عبد المطلب، ودي قصص طبية. لو انت استفدت من الحلقة ما تنساش تعمل لايك وشير، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة عشان خاطر يجيلك كل جديد، وما تنسونيش من دعوتكم.